سلام تعنا هبلي كميل لخاتكم أبو وشتنا وزأنزلهم تختاتلتي زينا دامورام بحتي نحساك للتشحن عسرت شمونتن عمة مرات نقول لكم سعبت هايمانوت كريستنا نقوع نصومة فلسطة أبصحكم نقول لكم سعبت هايمانوت سلمنا دما جمعة مبارك نلومي زدالو لكم زينا جميرا له أرئست زينا أبا شررينا بستخايدو وقا هاديمهم حاشوا بزبها المريت سودان زتاخاخو بزلو عطوات قجله وحات ببقجلهم بولكنا بحمورا يأتو مهلهم كابتقوا بزرخبنا يو حبريتا قلت غيروم أبو منبر قجله وحات دكتور دبرت إن قبر ميكائيل مس فيدرالاوي منقست إثيوبيا بسلامن بزتن نفتحوت أقم يلن حزون وق بموال داقم الرقاقي صوم صراحة جن حقا منقستن زخانا قجله وحات الشعبيان قبسن صمدو بمفتار تقراي عودة كينات كقبرات هانديدو مهلاو كلنا نهزب تقراي كندحنو يقبا إلوم إتاماجور شم حيلتات مكالخال إثيوبيا نبر جنرال سامورا ينوس نايزي أمن كالوت زيناتاتن زينا بزرزر كقروركم يم زينا دامورا شير سبسكرايب لايك مقبار أي ترسعو يقصر لهم أبا شررينا بستخايدو وقا هاديمهم حاشوا بزبها المريت سودان زتاخاخو بزلو عطقات قجله وحات ببقجلهم بولكنا بحمورا يأتو مهلاهم كابتكوا بزرخبنا يو حبريتا قلت غيروم كابستفلاليو أهادوتات أرمي عسرت سلسته تبتاتينوم حشوا أبزبها المريت السودان كابزت تأخخبو 400 زخونو عطقات قجله وحات ببقجلهم بولكن نابكتما حمورا بمئتاو إيدوم بسلام نحيلتات مكل خال إثيوبيا يهو مهلاهم من جتاتنا كابت كوابي الرقاقيس أملوهم زوم أب حشوا زبها لجزاءات السودان زت تأخخب زلو عطقات قجله وحات مرحتنا أبلي عمنا يوم أركسوا من هاديمم يوم زبل قطعة كم زلو ومن بفلاي عزازي أرمع عسرت سلسته أجاي ماركس زبها الجزء كي نري إلهم يحنيو مهلاهم ونكاب من جتاتنا تجلس لنا اللوم نبى السودان هاديمو زعتوا عزازة أرمع عسرت سلسته أجاي ماركس بتستفاد أرى كونتات أب عبي سنا أمراوج إنكي كم زلون بقربا زفلت أوه سبات أبزد ولو زلو وعندما بتكنولوجيا أمريكا أين تسعرنا إلوي من سلم كم زلون نمر جاز كإلنا لنام أبو منبر قجله وحات دكتور دبرت إن قبر ميكائيل سجمات تجراي بسلامن بزتن مفتاح دلو زي مخانم دقيمم الرجاجي صم دكتور دبرت إن قبر ميكائيل لاب كتما مقالم مزركبو أرتيستات أبز قبر وزتم أب تجراي زرعي زلو كلهم سجمات مس فيدرال منجستي زت سلام بمقبار أي فتحن محبر السبع عالمون كسم عنا أي كألن مفتح سجم تجراي كويناتن ترحيو بموال بخمس سعب من قدي قلت غيرهم اللوم لازم الزمن قستي بوليتيكا وحطتنا تجراي بسلام كفتح أي خيلن تمدمنا بسلام كفتح أي خيل دكتور دبرتسين منال باتون البوليتيكا عالم بزيت لمدى من قديم نزت سلام قربين خونن مفتح سجمنا موجا ترحيو أبزول اللزلو ساعات جن محبر السبع عالم ناب وعلي سلام بريتوريا تملسوم سجمكم بزتا بسلام فتحو يبللهم دكتور دبرتسين نا ارتستات اكيوم حجزونا من اسي تግራይ ተረሳሲኑ ናውግ ከም ዝኣቱ ግበሩ ኣብ ዝብልሉ ዕለት ኣውሮፓ ፒስ ፋውንዴሽን ጸገማት ትግራይ ብሰላምን ዘተን ይዝፍታሕ ናብ ጠረጴዛ ሰላም ተመለሱ ምባሉ ዝፍለጥ እዩ ብቐንዱ ድማም ኣብ ውሽጥን ወፃእን ዝርከብ ትግራዋይ ሕዝውን ጸገምና ብሰላም ንፍታሕ ቅድሚ ውግእ ዘተንግበር ንህዳ ይብለሎም ኣብ ፖለቲካውን ሰላማውን ቃልሲ ትግራይ ዓብይ እጃም ዘለዎ ፖለቲከኛ ኣሉላ ሃይሉ ትግራይ ሰላማ ክትረክብ ትግራይ ናብ ልምዓታ ክትኣቱ እንተኮይና መራሕቲ ህወሓት ኢዶም ንኻልእ ቅድሚ መሃቦም ኢዶም ንህዝቢ ትግራይ ይሃቡ ይብለሎም ኣነ ኩናት ክነትርፍ ተኮይና ልዕሊ ዝኾነ ግዜ
حوحات لهذا تقرأ إداك تهمني وين الحس لخالي إداك قدم معها لهذا تقرأ إداك تهمني حوحات ناتم بجلساتهم إيدهم همزي أبيلهم لهذا تقرأ كقولني هذا تقرأ الجبرنا إننا هنا لنا كل كقولنا هاي يقول مالتي شعور براكتيكالي سوم إيدهم تهيوم لا هي لا هيك تكوس المس سراويت كله يخلي مسلام سي لخنا كرف ده يخلي any time ولا خوينات مع أخل خوينوس سلام مصوع نقدر مصوع متحوار مصوع حونت مصوع دوك ولي بسرو يلو لخنا سوالا لا قتلكاسي قتلكاموس السلام يخاك تزرم نايف مثل خيليو جن وا حدا شع تم نايف لمسلو نجاراتكو لنتاي ديم نايف لمسلو يمنا أقول أفتح حدا تسقعي يمنا خيدناكو إنا سلازي سلام تنولت لنا سوء إليه خوني سلام بمالتي خوني تقرايز إيه أمونغو آتا نغاقيرات انكور لقبول لخونا من بسين بحرفة إيرا دحريقو سلام زلاقك تقورو اللي تقولو اللو حوي عدلي فتريو نسلام جزيو حالف وإيوم رفيدو إيوم زبها ليلن سلام كل جزي الله إيوم سلازي دكتور دبرتسيان جبر ميكائيل أم مدرخ الناوز وكم حيال سلام يدلن جزيو حالف وإيوم انت بلم سلام دو اكسبير ديت اللو وإيو إلنا كن حتى تيقبا حزون تقراين هزب تقراين حريانا سلام يوم وقد نكنات كن بلوم يقبا قدمي ممات مدر دار هزبنا زيب للوم كجله وحات دما نقدم نموتمو كابون الدرادر سلازي دحارنا بسلام طربيزا ممصانا ندحر زي يترف كوينو نمنتاي قدمو ماتنا زي ندرادر يبللو هزبنام زسعبو اندبتات نسمع نسخة مسموت كادما مليسم بريتوريا كود يوم بايدو ترست ناي حوحات ناي كوينات موداتو طربيزا ايكم نمنتا اخات مووت يقدم طربيزا زي كلهم تخوف زلو حزب تግራይ بايدو يسمعيو حزب تግራይ دي كلهم يقوموا زلو حزب تግራይ كو يتقبلن حوحات كو امبوزد بحيل كو يسلطان حز زلو هم شعبيا كو نشعبيا زفقد الإيرتراو ولديو أبوتاتو أياتاتو حواتو استسووا إيرتراو كو نسو بنصانت كنبر نسو ديمقراسي كنبر نسو نكلمع نسو نقيري مبردأ بمحارنيا تزارابي زጭቆን ዝነበረ بتግርኛ ተዘራቢ ልክተል ዲ ተቃሊሱ that's what looks like ትግራዋይውን በተመሳሳይ سؤال خالي ليل الراسين هذا دك سبات واقع هيوت خوفلو أنا لي يجورو لخالوت هم وبوشاي جبري أنا anyway لو يقولوا ما أنت لما تأخذلو I stand with تجراي تجراي تسعرية تجراي ما سعيرة كوني راس خاطر محمد غيرهم ولو ومبرهم كتولو جزء بلعهم ودام بي تجراي ما بوشت إبدقي TDF البال مل ولا من إسيل تنع قدم بيدو جلدو الولهم وادي سواهم ليتفولتوا السلسلة 4 سمون سلطينو عالم جود بيليكو عالم جود بيلهم يمكن مناسه تجراي فولت يزيد عموتاي تصوانيو خازق انت شجر عاوي شجر مستجراي مسهزب تجراي عايتة عدو تجراي ما تفك كله وديت وسد اللي أنا يدلي يدقفوا إلى كل ما خيت نري كلنا أتهزبي مثل الدياسبورا بدقل الله خاصة هاي وريدكم با أيو أوكي جايز أبدقهم لا تمهرها لا صراحة 3 على بلعها روجيدة قطينا روجيدة لها دايت لا جبرها قطيني لها فيتامينات لا بلعها سي لزمن 13 على يبلع من سيستايني وهم زي لهم تقرأ تسعر باق زعبالة لهم هم نقدم هيت يطلع لها سي تصدوا مسي واي that's not fair استدقوا 5 دودي لو منانيو استدقوا 5 دودو دكتور دبرتسيان جبر ميكائيل أب كتما مقالن نبارات أرتستات أكيبهم زتي نقبرن سلام يدلينان أب زبلولو مدرخ كابتوم ناي هزبي إنا زبلو أرتستات منا أسي تقراي
ንምንታይ ብሓይሊ ይግፈፈለው ትማልዶ ብድልየቶም ናብ በረኻ ወፂኦም ኣይድሕኑናን እዮም ኣዴታት ትግራይ ይእሰር ኣለዋ ንምንታይ ይእሰራ ኣብ ትግራይ መርሸንቲ መናእሰይ ተጀሚሩ እዩ ብግልጽ እውን ንሪኦ ኣለና ኢና እዚ ንምንታይ ፌደራል መንግስቲ በርና ንሰላም ክፍቲ እዩ እናበለ ንሕና ስለምንታይ ኢና ሰላም ኣይንደልን እንብል ዘለና ዝብሉ ሕቶታት ብድፍረት ዘልዕል ዋላ ሓደ ኣርቲስት ዘይምንባሩ ግን ንብዙሓት መዘራረብ ኮይነሎ ኣቤሎ ወዲ ህዝቢ እየ ማለት ናብ ካልእ ዜና ይሰጋገር ኣለኹ ትከታተልዎ ዘለኹም ዜና ዳሞራ እዩ ሼር ሳብስክራይብ ላይክ ምግባር አይትረሱ በሰላማዊ መንገድ መነጋገር ላይ የሚፈልግ ሰው በራችን ክፍት ነው ለይቅርታ ዝግጁ ነን ለዚህ ምዝ መንግስቲ ፖለቲካዊ ሕቶታት ናይ ትግራይ ብሰላም ክፍታሕ ኣይኽእልን ተመደምደም بسلام فتح يخل مسلام سي لخنا كرفد يخل اني تايم ولا خوينات معخل خوينوس سلام مصوع نغغر مصوع متحوار مصوع حونت مصوع دوك ولي بسورو يلو በሰላማዊ መንገድ መነጋገር ላይ የሚፈልግ ሰው በራችን ክፍት ነው ለይቅርታ ዝግጁ ነን صረ ሕግን ሕገ መንግስትን ዝኾነ ጉጅለ ህወሓት الشعبيان ግብፅን ጽምዶ በመፍጣር ትግራይ ዓውደ ኩናት ክገብራ ተሃንዲዱ በመህላው ኩልና ንህዝብ ትግራይ ክነድሕኖ ይግባእ ኢሎም ኢታማዦር ሹም ሓይልታት ምክልኻል ኢትዮጵያ ነበር ጀነራል ሳሞራ ዩኑስ ህዝብ ትግራይ ድሕሪ ሕዚ ኩናት ኣይንደልን እናበለም ብግልጽ ይዛረብን بتجبر ون يرئنلو زبلو جنرال سامورا يونس اب تግራይ ዝርከቡ ሓደ ጀነራላት አቅመሃ ሊወም ዘይኮነስ ብዝለመድዎ ህውከትን ዕግርግርን ውልቃዊ ረብሓታቶም ንምርግጋጽ ወረኩናት ይነዝሑ ምህላዎም ግልጽ ገይሮም እዚ ከምዚ እናሃለወ ኮሎኔል ገብረ ዋህድ ኃይሉ ወይ ድማ ወዲ ጉዓይ ወገኖም ጉጅለ ህወሓት መዓልታዊ ኩናትን ወረኩናትን ኮነይሉ ብምዝርግሑ ህዝብ ትግራይ ዝሕዞ ዝጭብጦ ሲኢኑ ኣብ ቅልውላው ወዲቑ ምህላው ግልጺ ገይሮም ክልቲኦም ነባራት መራሕቲ ሰራዊት ኢትዮጵያ መንግስቲ ኢትዮጵያ እቲ ጸገም ብሰላምን ብዘተን ንምፍታሕ ዘርእዮ ዘሎ ዓቕሊ ንኢዶም እዮም ይብል ምንጭ ዜና ፋና ብሮድካስቲንግ ኮርፖሬሽን ንሎሚ ዘዳለኹልኩም ዜና በዚ ዛዚመለኹ ሰላም ንዓኹም ሰላም ንትግራይ ሰላማዊ ባሕቲ ግበረልና ደሓንኩ